واش تي بيبي واش درنا له ساه You motherfucking bitch. TBB Beats on the way. جيبو دون بيت راه اليوم الحساب جاي باغي تكنيك حيت ضعيف اللسان هذا بحال البولدوغ اللي ما تدريساش البيف معنا ريجيم تنقص في الميزان راك طرابي الحكومه حبسنا الحيس راه حنايا اسيا بيزيد حرز لا تخيس اللي راه فاتح كرو راه يحوس لنا تحيس والبنان يجينا غالي وانت جيتنا رخيص ناس طرابي هو يتمتم يا دمتم هذا راه غير كرو من تن يدوي من تم سهل ويتحوى تمتم فهمكم هذا راه من عندي سمسم سيل دمكم قوليش دابا ديرو راك في الزيرو انا عيني فيك الركوين على البودينيرو بس اللي بخير روحو سوبر هيرو راه النيفو غير يطيح عشران يسيرو هذا البيف ما يساليش حتى تسالو ولعبها ما على بالوش وعلى بالو واللي ما درنا لي رابح راح بالو واش ذيب نعس البارح ولا والو ريحه قرنا وحوش حبيبي انا وحدي نحوي الراب المغربي انا حوي الدومبي نجيبو بيبي سمين بحالو كحل بحالي بحال بيكي انت حبيت ما بيتش نديرك وغادي نكون وفي وما نحوش غيرك سالينا الراب صافي بهذه تحبس بغيت نشوف كل شيء طافي فيكم نعفس هذا وين بديت الحرب انا ما كسلام اليوم كتبها تيسالي القلم هنا يكمل البيفايا في الامان حنا نكلاشو هما يدوع البنان معاك لا ماشين وخصني بولون راني غير بلساني نذبحك ماشي قوي ليريكال دابا نجيبو ريبيكا كنت تكلاشا وتربحك كلب عرب فيه جرب ماشي ذيب راني جاي اليوم باش ندير بورديل راه طاح ومحكمش ليكيليبر حيت هذا غير نطفى المورفين غتحوى اي بوان فينال قولي واش بدك طيح بين يدينا فالصونتا ماشي اوريجينال قدرك طايح بحال الدينار ذيب في المغرب ماشي مسموع تبيفا معايا سهر اسبوع في قهره في روحو مخدوع بحال جاوبك توباك راك مخلوع المره هذه جاك كلاش من السحاب كل ما تدوي عليك تصعاب فوتنا 10 سنين ارهاب ما غاديش يخلعونا هذا القحاب في هذا الراب انت قطره فيه محيط لقد هزمت بك قد احيط دار اعذار واحد ما فهم محيط داوه لا بوليس بتهمه التقحيب انت ماشي قدي هاي روح غتلقاو كردون بيك مجروح قولي وين نهار ما تروحش ماشي انا اللي حويتك حويت روحك راك تبان لي ما تعرف صلاحك نولي لك بحال حزن في افراحك لا ماشي تنيرفات السماء طاحت البيف معايا باربات الله يطلق صراحك نديرو فيك وانا نقول عليه سانه قد البلانه ويبان ذبانه راهي فيه سخانه غيبرد معانا خصاتو زنانه نعطيها لوانا اليوم راه الحوا راه بتزيري معاياش شكون اللي دوا راه دوماج مكاش ولي غدوه فوت نقول لك علاش قولي شحال تسوا نسيت ما تسواش نجي للديبيات نخطفك لا ماشين لعبها انا وطني ولكن راك تدافع السلطان ماشي على المغرب اكيد انا جامي رابر داوي سام ملكي رابر ولا سياسي بقى في حيره الرابر الوحيد اللي فات في الجزيره وحارو في هذا فرس النهر بعدو بزاف باش تحكموا الكاميرا هذو عطاينا عشري ما دري قولي شكون عطاك فلوس الحكومه ولا ستريم الحمد لله حنا رجال من بكري ما عندناش شي رابر اللي مصور بسترينغ بيتي نتايا فيك الحساد انا والله لا ندحسك روح ترشح احسن انت رابر ديال الاحزاب دين الرب جيبوا البنان راه كرو يكفي الديسار يكفيني ندخل انا وصحابي ولتما نديرو كيسان كرو يكفي الاهرامات كرو يكفي لا توريفال كرو يبلع الصحراء عادي وغادي يبقى اتساع الكف والبزاق ما عندي تديهم تا جمهورك دابا نحويهم فيك الغلو الحسد كاع عليهم باش تعاون اللي طالعين كلاشيتيهم غلطوا ويجوا الاوجي هذو غنحويهم كل عشيه بس البحال مسلسل تركي داروا له ترجمه مغربيه يطيح سكات انا وين ما نكون دمي يغلي ماغما سخون كاسو سبي قالوا دا شكون راه الاوجي تقاب طبون حيت حنا ماشي قاصدين دراهم حنايا عندنا الراب ليغال دا شكون غير ضعيف ليريكال جزائري ماطينا امريكا واش على بالك منا رانا كنا غير نشوف فيه نولو للديب حيت سالينا مع خفيف الاوزان انا لحويتك كالعشير غتصدع الكوكب كي غبت عليا انا حزنت وما كنتش فرحان حيت جامي حويت في حياتي قد ما حويتك وما نرحان لا درتك في بالي غادي نلبس لك نقاب يبانو فيك شي اضرار بحال لا دحس قطار نتايا راك ديري برا وكاع ما قصتش القطار في جبهتك كتبت لوزر في جبهتك النطاف قلت لك اوموسيكسيوال كترابي بحال الشواذ انا باقي رب الراب انت باقي غير حيوان راه كان ذيب فيه الجرب وكي جاي وبيداواه مقبل ادم كان الله اما العدم مستواك راني شبعت فيك هوا وفكرك غنرسم قلب كل ما نجاوبك بشي حاجه راك تبان باللي اقل نهار اللي ما تستنانيش نجيك بحال الاجل غنعطيك فلوس الميكرو روح شري بيهم معقل ربينا حيت نحبوا الراب حشي فيك الركلو روح حيت نعاودو نقتلوك وفي قبرك نزوروك نكلاشي بكل الطرق يسمعوا اسمي هروب وجهك يتلون من الخوف بحال اشاره المرور كي نجي جنبك نكلاشيك ونحب نسمع سكات كي العاده ندير الطراك ايكون تا نرمي لك الفتات فيك انوثه لا تقاوم الله يرزقني
الثبات كي سمعتك اول مره صدقني لا حسبتك فتاه كنديروا الراب ماشي معنا ما نخافوا العالي راه الفرق شاسع بين اللي بحالك وبحالي في سروالو ما عنده والو ونجيكم التالي راه ما يمكنش لساني يكون يمص في زب خيالي اليوم سنيك في ماسومال راح تمشي وتخليهم روح للشرطه اللي داوك وقول لهم نرفع دعوه نتايا بروحك كاع بونيس جيتني سهل عليهم ولادك غيقولوا بابا انا كان حواي والتحوى ما يمكنش لي ما نجاوبش حيت انتيا طاطيري على بالي والفتي نحويك وعلى بالي كتحبو عشيري على جالك نرك نجي ليك نمشي من الجيري زيد زومي في الميكروسكوب تشوف يوبي جاب تزبو تكمل معايا راح يسالي ليك ليسونس راني نلعب في لاطاك انت راك جايبها ديفونس في الاخطاء اللغويه راك ديت ثاني ليسونس راه ما يقولوش لا ريبوند راه سميتها لا ريبونس تحكي على العالم روح ما راكش ناقصنا ماشي بعيد كاش نهار نلقاوك تعبد اصنام بغا يتبيفا معايا لقى روحو في حصله لا كنت ناقص رجوله راه هو ما عندوش اصلا راني شعلت فيك النار باقي فيك غير رماد نزيد نبول ونطفيك دابا شوفو حالتو كاتب يوبي زوج مرات حيت فيا زوج عباد واحد راهو يحوي فيك الاخر يستنى دالتو كيما ندويش على الامهات راه يقول لي راك ترطاب المشكل فيك ماشي فيا حيت انت ناقص اخلاق انا تربيت في دار تبان لي تربيت في اسطابل نديرو الراب اوكي مي عندنا تقاليد واعراف منا وجاي المغتصب ما كاش بقات تشكي وتحكي راح توالف نورمال راه غي يوبي اللي ضراك راه اليوم خلاص اللعب اغلق فمك المشراك فاش كنقول سالينا تزيد توري ليك الراي حنا شواكر اورايت وانت يا غي خراي تعبوس ماشي تاع فايت جود نايت مورفين لايت راني عافس عليه بالنايك راه لاصق ما عندوش لايف راه يفيزي غير في اللايك حكم زبيط لك المايك جبد راه ما كاش لي حدو نصفع كاع اللي عطالي خدو انا خاطي هما اللي حبو سرق فلو راح نقطع له يدو جبد راه جمهورو غرو جبد راه الاوجي ذرو جبد راه حنا اللي نعروه لا بالي راه وجعو كرو جبد راه يوبي عنيف جبد ما عندناش بارير دار روحو دخل ديبيب لقى روحو دخل فانت كارير جبد راني انا اللي حكمتو شبعتو صفايف ترمتو كي العبيد انا خدمتو جبد راه نعاس وحرمتو جبد راه حنيك وسي بون واليوم نلبسلو لي بوند قول لي من هذا البوكيمون راه يبان ضعيف عالديمون راه يدير اعذار وقلقني قولي ما فهمتكش ويجاوبني متناقض مي بصح بنين راح نديرو امون لابني جبد راح يجيني غرور راح ندي سبايا حروب افرز لعبها لي مال بورو كي نفرعو يحصلها في ظروف ماشي هذا الراب اللي حبسنا هذه راي مروكي حسنا جبد راه صرا البورنو هنا كلاش يحكوا عليه 1000 سنه مجور اللي خون ترمتو دخل فيك زب كبير وحملتو مسكين راعيه وهبلتو في السوق راه طاحت قيمتو حبي فشلني فشلتو بحال كابوط انا بدلتو مسكين راني انا اللي دفنتو كي لعبها حياز دكتلتو مسكين انسان كيف راه الكف تا زيرو في تكنيكا شوف لحالتك انا رابي وانت تحف جالينا نرخف نديرو بيك بيكنيك ناكلو كحالتك دارو حس فارغين البيادن ماشي يوبي هذا اسامه بلادن انا اليوم نكلك حياتك تتكلم كي تشوف سيادك معنا كل سطر يجيب لك سطر كل ما تكلاشيني تربح شعر عندك معايا ماضي أليم وحاضر مقود وفيتشر كثر انت يا فاشل عشيري بقى سهر ونحكي لك طلقت كلاش معوق عليها ما بغاش يمشي لك بقى عاقل اخر راي معانا راح يطول لك ليلك تا مستحيل تكتب راب مملوك نمليلك راه غلط وشكون اللي غرو مهبول انا نقتل عالروس هذا راح موذنو نجرو تلفت بين وجهو كرو اليوم جاتو حبه في الجبهه راه رخاص وما عنده سمعه راه جاتو في عينو الدمعه دار كلاش لقاني داير ربعه سي لا ماشين هنا بابا هبط جونو دابا راني كيسبع ملك الغابه راني من اليوم حوايد يابا حروفي ما كفاهم الكلافي معاك سالينا صافي اسمي فيك الرقم كرافي ماشي 48 نخطفك افي واش دي بيبي عم بالهم كملنا ندور لجماعة البوليتيك ونوري لهم اللعيبة اسمحوا لي جيت روطار حيت حويت لكم ديبا ندخلوا شوية في الصح الهضرة الجاية راه صعيبة ركز تفهم الميساج وجيبوا آلة حاسبة جهلكم الراب هذا الشيء علاه وسبيتوا شهداء في سبيل الله الله يرحم الخطابي وكامل اللي كانوا معاه حيت هو الوحيد عندكم في المغرب باللي رفد السلاح بلا ما نحكي على التطبيع جاتني حاجة طبيعية حيت مليون إسرائيلي من أصول مغربية كاين حتى وزراء في الحكومة الصهيونية المستشار الملك أزولاي دينه اليهودية نعطيك احصائيات وركز معايا شويه راه عندكم 30% ديال الاميه قول لي شكون اللي خلى 17% من المغاربه فقراء راه ماشي كلامي هذا راه كلام الخبراء ما كنتش حاب ندخل في السيجي من تايا حبيت الركوع لغير الله شرك زيد خالف في الدين مانيش فرحان حيت هذه بلاد المسلمين حتى احنا ماناش لاز حتى احنا ماناش سالكين باقي نشوف في المغرب يغرق والمسؤول محمد سيس روابا ديالكم كيدويو بحال راهم في لاسويس استغفر الله خضر الشعب بالحشيش واللي يهضر كيغموه كيخاوتنا ديال الريف
ما راحش نسكت كاع من الخرجه للدخله الامم يتحدوا يتقدموا حنا نتقاتلوا على الرمله الجهل فقص حد والحق لينا هاد الخبر فاش لحقوا شي ناس يقولوا شفنا الملك في القمر رانا في عصر الذل نستعرفوا هذه هي نهار نولوا لدينا نروحوا نجيبوا سبته ومليليه نحزن كي نشوف الامه طيح في بليه مور بليه كيف في بلاد المسلمين يديروا السياحه الجنسيه انا نقول فوق تبون انت ما تقولش فوق الملك حيت راك خايف في السجون ماشي راضي به المغربي فيق رانا في الخراب بحالنا بحالك ما تقوليش رانا الاز الله يرحم لك والديك صدرتوا صورة تخبي معاناة الشعب زادوا الروابط ديالكم عادوا شعراء بلاط الفقر كلا البلاد من تحت وانتو ما عارفين اللعب تتمشى في كازا تلقى دراري يمسحوا الصبار راه المشاكل مختلفين مي كاينين خلاص عندنا مشاكل في البنان عندكم مشكل في الغاز ترابوا كاع بالحنان عندكم مشكل في الراس راكم بحال صلع لي باقي يضحك على الفرطاس راب من 89 الجزائريين ما لاشاو باش تلحق لهذا النيفو ودير مع صحاب كلاشان نسيت نفكر كذيب باللي سكوربو ارتيزون كلاشاو كي نوقفوا قدامك مسح السباط عشاك قولوا للديمون يسكت احسن حيت نيكو بكلاش حياته تفسد غنولوا للضومبي قالها وما حشمش اجي نحوك ونعطيك حق الادسنس صاحبي انت تو كونفون بين الراب ولا بيست دو دونس كي نقول لك هاك الراس ما تفهمش ما بيت راني نعطيك في راس الخيط بتي كون دوكو بديت دي برانسيب ونكملها بدفينتك انت بلا ما نفيريفي في السليب من البعيد يبين زيزتك وتهلا